الساعة 5، بس ما بقى فيني اتحمل وجع صراحة. الاسم من فضلك؟ وليد الهاشم. مستر هاشم، انت اول مرة بتزورنا بالعيادة؟ ايه مزبوط، بس سألت عنه دكتور قالوا لي كثير شاطر. فعلا هن مخرجين، الحكيم مخرج من برا والمساعد معه كمان، من اهم الاطباء عنا بالسنان. مزبوط، انا دلتني عليهم حماتي. حماتك؟ والنعم. تفضل يا خيي. تفضل من بعدك حبيبي. يا خيي فوت. حبيبي تفوت، قرب. يا خيي فوت هلا، خلينا نخلص. اطلع اطلع اطلع. لك شو عم تكحشني من عيادتي يا زلمة؟ عيادتك؟ ما عجبني شيء بهالعيادة غير هيك. تفضل امور. Jingle bells. ايه ايه يا حبيبتي، لكي بخصوص الجت اللي خلص تنسكر علي جوا. بخصوص المريض اللي جوا كب حاله عن برندة. مستر هاشم ناطرك حكيم. يا شو بعمل؟ موجوع كثير. مين؟ موجوع كثير. بشوف حكيم. زين sorry انا بستأذن، تأخرت شوي. طيب دور المروحة، شوف والله شوف. يا خيي خلص يا خيي خلص، ما في كهرباء، مصروف يا زلمة. هلا بيهشوا الزبون، شوب كثير، في حرارة قوية. شو؟ في حرارة قوية. حط تحميل بتنزل. مش درسك عم يوجعك؟ بلا. تعال. بس الحكيم وين؟ ايه؟ وين الحكيم؟ هون الحكيم. وين هون يعني؟ حضرته الحكيم، مساعد جوا. اكيد حضرته الحكيم؟ أكيد. لا يا شباب لحظة، عن جد حكيم؟ دق لدفاع المدني يجي ياخذ جتي. ما اعطيتهم خبر من شوي. تفضل معلم، تفضل تفضل اقعد. بس فينا نسألك هاي السيجارة شو يعني؟ أنت حكيم ما هيك؟ ها مشان الدم. بدك تحلق؟ الصالون. Sorry، لا بس كنت من لأنه في شخص كان. Okay رح نزيح لك. خيي هاتني مغلط، أنا مش جاي على clinic. يا خيي شو نحن وين نحن؟ شباب عم تمزحوا معي؟ لا لا يا لا لا خلص خلص استاذ اقعد. Okay طيب علي شوي، تعال على الجورة، تعال على الجورة. بدك تغير زيت ومع فلتر ولا فلتر واحد؟ ماشي. طب علي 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 بعد لك، علي طلوع. خيي تمك بدانتي، فخدت لي دانتي. ايه يلا علي طلوع، علي بعد، علي بعد، علي بعد. لا حكيم، علي بعد يا حكيم. دكتور علقت كثير. كيف الطقس عندك؟ ها؟ ليش حاسس حالي بمدينة الملاهي؟ وطي ايدك دكتور، وطي شوي، وطي شوي. وطي. ايه وطي شوك بعد. تحت شوك، خليك مبروك. لا بس رقبتي ما بيسوالها. خلص يلا يلا اعطينا. يا حكيم. ماشي يلا ارجع، ما روق روق، عيب في زبونات يا زلمة. يا حكيم. انفخوا. 95. طيب هدي. واي فيش. اعطينا ها، اعطينا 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 البروار. ليك ولو غير لي جمرة. شو بك؟ حامض ونعناع؟ حامض ونعناع؟ يا خيي حامض شو لك يا حكيم؟ درسي عم بيوجعني، شو لك اي؟ يلا يلا استاذ. خليك على الارض ما تعلى كثير. يلا علي لنا اياه شوي. اطلع اطلع بعد بعد، اطلع اطلع. انا دافع 1000 ليرة طلعني بس. خلص يلا حكم رجع. خلص خلص وطي. واحدة بس خي وطي، ما بقى تلعب. يلا حكيم. ها. افتح. ايش عندك طريق، في عندك رزقة. عندك رزقة، عندك بعد شو، عندك سفر، عنده سفر، قرب شوف. عنده سفر. ايه بصوم. بصوم. دمار خيي. ايه خلص. اعطينا التليفون. لازم لك صورة باروراريك للعائلة. بال cellular حكيم عم بتصور لي درسي. وحبيبي انت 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 خلص. شو بتحكي مع بروفيسور؟ لا اسنان لقدام يا استاذ. ايوه اسنان لقدام. يلا اسنان جماعي. okay ثاني شوي. شو اللي عندك سن مصوص انت. ها؟ لحظة يا اخي قوم شوي، وطي وطي. وطي قوم شوي. خلاص مش الحال؟ شو لا ما مشش، قوم تعال. اقف هونيك، اقعد. بدك تربي زبون انت. يلا. مش بيبيرو اللي معاه؟ كيف؟ تعال شوي عاوزه.